قسيس في تونس 104 في صفاقس وفي بنزرت زادة تسمونا على 100.2 وين ما كنتوا تنجموا تسمونا على www.radioexpressfm.com. اليوم الاثنين 26 فيفري 2018 نحكيو ديجيتال كما كل نهار اثنين، واليوم باش نركزوا على لا ترانسفورماسيون ديجيتال. فوالا موضوع كنا طرقنا له الجمعه اللي فاتت، ولكن ركزنا اكثر على موضوع البنوك. الجمعه هذه باش نزيدوا نغوصوا شويه في الاعماق وفي التفاصيل نتاعو، دونك نعرفوا بالتحول الرقمي هذايا. فوالا علاش سا دوفيان اون نيسيسيتي تونس والتحول الرقمي، علاش اليوم نجم نقولوا انه بلادنا قاعده تعمل في خطوات ولكن بطيئه في الاتجاه هذايا. شنو يصير اذا كان ما نلتحقوش بالركب نتاع لا ترانسفورماسيون ديجيتال لي سوسيتي ديجيتاليزي سواء في القطاع العمومي ولا القطاع الخاص؟ هذا واكثر نحكيو فيه اليوم مع سيد الياس قرار كي اكسبير اون ترانسفورماسيون ديجيتال. هلا بك ليس، مرحبا. مرحبا بكم. كيف الحال؟ الحمد لله. الحمد لله. اليوم نحكيو ترانسفورماسيون ديجيتال معك انت. كان نحكيو شويه مات وقت نقولوا ان روبير اورتونورمي. قبل كنا نحكي ونعيشوا في روبير معين، اليوم الروبير هذا يتبدل، ولينا نحكيو في روبير نتاع التحول الرقمي، كل شيء ولا مرقمن. دونك نحكيو انترنت اوف ثينغ، بلوك تشين، نحكيو انتليجنس ارتيفيسيال، كل شيء. هذا كل العالم نتاعنا قاعد يتغير، نحن قاعدين نتغيروا، الواقع بالتفاصيل نتاعو بمختلف القطاعات قاعد يتغير. للناس اللي تسمع فينا وماهيش مختصه برشا في المجال، وقت نقولوا تحول رقمي والا ترانسفورماسيون ديجيتال، كيفاش نجم نعرفوها ليس؟ مرحبا بكم الناس الكل. بسم الله الرحمن الرحيم. بالنسبة للتحول الرقمي، ممكن باش نبسط الفكرة اللي هي التعريف متاعه ممكن يكون الاعتماد على تكنولوجيات الاتصال في كل ما يخص نشاط المؤسسة. معناتها بلغة يعني زيد نبسط أكثر، ما عادش فما اوراق الدور، يعني الواحد في الشركات او المؤسسات الاوراق لازمها تتنحى، معناتها توت ديجيتاليزي. هذا هو يعني بكل بساطه معناتها. ولا دايغ نحن كنا سمعنا برشا مع مختلف الحكومات اللي تعاقبت تونس والحكومه بدون اوراق من 2020، دونك مع كل حكومه فما برامج معينه. ولكن اليوم ليزيكسبير يقولوا انه بلادنا ماهيش قاعده تقدم في المجال هذايا، وانه يمكن اللوكوموتيف اللي هي نورمالمون تقود الناس الكل اللي هي الحكومه والا القطاع العام ماهوش قاعد ماشي في النهج هذايا كوم يلفو. توافقني رأيي؟ صحيح. أنا بيدي يعني منذ سنوات وأنا كنت متأمل برشا في استراتيجية تونس الرقمية 2020، ولكن مع الأسف يعني ما صار شيء فيه. معناتها قاعدة برشا نقاط عالقة في خص الخطة الاستراتيجية، مع أنه يعني بدأت من مدة. والاسباب يعني هي يعني الواحد بكل صراحه فما عده اسباب. من الاول تعرف الاستراتيجيه وبواني فاشله، معناتها بخاطر فما عده نقاط ما تمش اخذ يعني الواحد بعين الاعتبار من الاول. بالاستراتيجيه ما كانتش موضوع على اسس صحيحه، معناتها من البديهي واني يعني ما تلقاش نجاح. انت قلت استراتيجيه ما كانتش موضوعها كما ينبغي، لكن فما شكون اليوم يقول انه ما فماش اون استراتيجي في تونس وما فماش اون فيزيون كاريمون سي كونسيرن لا ترانسفورماسيون ديجيتال، وكانه وقت اللي نحكيو على التحول الرقمي ولا رقمنه المؤسسات ولا غيره سي جوست خلينا نقولوا كلمات تتقال على امل انه الواقع يتحسن، ولكن استراتيجيه واضحه منذ 7 سنوات ولا 6 سنوات وقاعدين ماشيين فيها، هذا ماهوش ماشي. دايوغ انت حكيت على تونيزيا 2020، حكيت على تونيزي ديجيتال، حكينا على تونيزيا 2018، دونك كلها سمارت تونيزيا زاده، كلها مشاريع متقاربه، ولكن الى حد الساعه هذيا ما شفناش ان ريال امباكت على الواقع نتاعنا. وهذاك علاش قلت لك الاستراتيجيه ما كانتش مبنيه على اسس صحيحه، لانه اول خطوه باش تحط الاستراتيجيه بطريقه فعاله هو انك تعمل رؤيه. مثلا نقولوا تونيزي 2030 تونيزي 2050 مثلا، ويستحيل لو تحط خطه استراتيجيه نتاع 3 سنين، راهو مينيموم لازم 10 سنين. نحن يعني ديجا كي حطوها 2013 معناتها ديجا من الاول 7 سنين راك ما تقدرش تغير مجتمع عايش بنمط معين مده 50 سنه في 7 سنين، معناتها من المستحيلات السبعه. ومعناتها كنا نعرفوا طبيعه المواطن التونسي وطبيعه الاداره التونسيه، يعني من الاول كانت اون اي ريزيستون شونجمون. اي لا فما يعني الواحد فما بعدة عوامل فشل من الاول راهو تعرفها، يعني الواحد ما غير
ما تكسر راسك معناتها سامحني في الكلمه، معناتها من الاول ظاهره فاشله. مثلا يعني الواحد نعطيك يعني الواحد مثال، مثلا كي تحط خطه يعني الواحد الاستراتيجيه نتاعك لازم تعيط لجميع الاطراف المتداخله بما فيها المواطن، بخاطر هو المستفيد الاول والاخير، بما فيها الاتحاد العام التونسي شغل، بخاطر هو اللي باش يحط لك العصا في العجله بالاضرابات وكذا، والا ينجم يسهل زيد، ولا ينجم يسهل. لازم الاول لازم جميع الاطراف تقعد مع بعضها ويحكيوا بكل صراحه. الوغ في تونس كل واحد قاعد يخدم وحده. واضح. قبل نحكيو في الاوف حكينا على زوز امثله، المثال نتاع المؤسسات في الخليج والمثال نتاع المؤسسات كسوا حكوميه او خاصه في افريقيا جنوب الصحراء، وقلت لي افيك اون غراند اميرتوم كو زوز مناطق هذوما نعتبروا انهم بعدوا علينا. سي اون رياليتي ليس اليوم. صحيح انا لاحظ مشيت لبعض الدول في افريقيا، وبصراحه معناتها خيبة أمل كي نشوف بلدان كنا يعني الواحد 10 سنين تالي و15 سنة تالي معناتها نضحكوا عليهم وكنا متقدمين عليهم، كي تشوفهم اليوم وين وصلوا هما ونحن معناتها وين قعدنا، معناتها شيء يغيظ. معناتها بصراحة شيء يقلق. معناتها نقول وين ماشيين، معناتها وين ماشيين. باش نرجع معاك بالنقطة نعرفوا انه كل تغيير على اي مستوى لازمنا نرجعوا بالاساسيات. فما برشا ناس يقول لك اليوم وقت نحبوا نحكيوا على تحول رقمي، اوكي نمشوا للمؤسسات نحاولوا نبدلوا الى اخره، فما ديزوتي، ولكن مهم جدا التغيير زاد فيما يخص المانجمنت وفيما يخص الليدرشيب. اذا كان اليوم المانجر او الليدر نتاع المؤسسة ماهوش يتنفس ترانسفورماسيون ديجيتال، ما تنجمش تتقدم الامور. هل ترى انه اصحاب المؤسسات في تونس سواء ولا لي ديريجون دي سوسيتي في تونس سواء قطاع عام ولا قطاع خاص وصلوا للمرحله هذه، والا مازالت فما اون سيغتان ريتيسونس، مازلنا معناتها شويه اولد سكول خلينا نقول؟ شوف باش نعطيك مؤشر بسيط هو، ولكن يدل يعني الواحد عنده معنى كبير، وانه في تونس تقريبا عندنا 740 الف مؤسسه، تقريبا فيهم 50 ألف مؤسسة عندهم سيت ويب، اللي هو معناتها سيتانوتي بازيك بديهي، معناتها سيت ويب معناتها حاجة بديهية اليوم في العالم. على 740 ألف فما 50 ألف فقط عندهم سيت ويب، تقريبا 50 ألف. معناتها كي نشوف حكاية 6.9% ولا 6.7% من الشركات عندها موقع ويب اللي هو اوتي معناتها تري بازيك، معناتها مؤشر يدل على مدى يعني الواحد اهتمام اصحاب المؤسسات بالديجيتال. نحن باش نتفاعلوا شويه مع الناس اللي تفرج فينا في الفيسبوك. من بين الاسئله اللي جات، ونحيي محمد وجدي اللي ما يتابع فينا، يقول لك الاستراتيجيه التدريبيه ومنهجيه برامج التعليم والتعليم العالي لازمها تكون ماشيه مع التطور. ريسامون سيليس كنت في دون اون كونفيرونس حكيوا فيها المهندسين التوانسه، قالوا اليوم انه طريقه التعلم نتاعنا بعيده كل البعد عن سوق الشغل فيما يخص الديجيتال. مازلنا نتعلموا بطرق قديمه، مواد معناتها من لي زاني 80 ولا 90، الوغ كو اليوم كل شيء ولا على دي بلاتفورم، كل شيء ولا ديجيتاليزي. دوك التغيير اذا كان نحبوا نحكيو على تغيير يلزمنا نمشيو من مقاعد الدراسه ونحن نقدموا نو. لا ممكن نبداو مقاعد الدراسه، ولكن مش بالضروره يعني، ولكن نرجع هذا يعني الواحد بالنسبه للتعليم صحيح راه عنده دوره، خاطر بصراحه كي نشوف ان الواحد الكفاءات نتاعنا التونسيه ما همش ناجحين في تونس، ولكن كي يخرجوا لبرا صحيح ينجحوا. يعني علاش؟ خاطر برا يعني يعطيوهم الامكانيات باش يخدم بالطريقه المثلى. في تونس ياسر مكبلين، سواء في الشركات التونسيه الخاصه او المؤسسات العموميه. المهندس التونسي حتى ولو كان كفء كي يمشي الشركه ما يعطيهوش قيمته اللي يستحق اولا، وثاني حاجه ما يلقاش بيئه عمل تشجعه باش يعطي ما عنده. وهذا علاش دوك اليوم مشكله محيط اليوم في تونس، حتى في اصلي كونسيرن التحول الرقمي، وكانه المحيط ما يشجعش. معناتها مثلا ناخذوا اكزامبل مؤسسه تحب تغير ولي تخدم تكون ديجيتاليزي اكثر، ساعات تلقى الاشخاص متحمسين لي سون باسيوني وكل شيء، ولكن تو لو ديكور تو لونفيرونمون ما يشجعش. هذا هو. لا صحيح، بخاطر شوف بخاطر المؤسسه مهما كانت متطوره عندها لونفيرونمون ميكرو
نتاعها المقرب نتاعها الكليون ولي فورنيسور وكذا نتاعها، ولكن زاد عندها يعني الواحد بليكو سيستيم كامل. المؤسسه حتى كانت 100% ديجيتال وبليجي عليها باش تتعامل بالوراق مع الاداره التونسيه، وبليجي عليها باش تتعامل بالوراق مع البنوك مع كل الهيئات الاخرى. معناتها سو كي في تلقى روحها في بلوكاج، اسكو تمشي للديجيتال والا تقعد تستنى الاطراف الاخرى. لو بروبليم سو كو بالاداره اللي هي المفروض هي تكون لوكوموتيف، معناتها هي تقود الايكو سيستيم نحو التحول الرقمي، مالوغوزمون بالاداره التغن. واضح. بعد شويه باش نحكيو على نقطه اخرى مهمه. انت عطيتني اون تري بون ترانزيسيون. نحكيو على الاداره اليوم. ما نجموش نشوفوا الاقتصاد يتغير، المؤسسات تتغير، المؤسسات تتقدم والا غيره من غير ما نشوفوا اداره هي بيدها يكون عندها شجاعه انها تتغير باش المؤسسات تحذو حذوها ولا تاخذ المثال نتاعها. هذا باش نحكيو فيه بعد شويه معك انت لياس غرار اكسبير ان ترانسفورماسيون ديجيتال، ونكملوا نواصلوا نجاوبوا على الاسئله نتاعكم. ما تنساوش لي كومنتير والاسئله توصلنا على الباج فيسبوك نتاعنا اكسبريس اف ام avec le hashtag focus. نحن نمشيو مع الموسيقى 1973 جيمس بلانت ونرجعوا لكم tout de suite.
فوكس. اجانا لكم في فوكس من 3:55 دقيقة على موجة اكسبريس اف ام. تحية لكم الناس كل وين ما كنتوا تتابعوا فينا اليوم الاثنين 26 فبراير 2018. نحكيو ديجيتال، نحكيو على التحول الرقمي. برشا عباد الياس قالوا لنا فما نوع من السوداوية والتشاؤم في التحليل نتاعك. قبيله في الأوف قلت لي مالوغوزمون نادي سي لا رياليتي، سي لا رياليتي. بي هو واقع صحيح، ويلزمنا نتحملوا مسؤولية الواقع متاعنا ونتحملوا مسؤولية الحاجات اللي عملناهم باش وصلنا هوني، ولكن نعرفوا زيادة إذا كان باش نخزروا شوية للجانب المشرق إنه عنا دي كومبيتونس سورتو في الاي تي، عنا دي كاباسيتي، عنا قدرة إن نتغيروا إذا كان لقينا ثنية صحيحة. خليني نمشي معاك بشوية بشوية في أهم النقاط اللي تعيق اليوم التحول ونبدأ من النقطة الأولى. اليوم الجانب التشريعي في تونس ما يساعدناش إن نعملوا تحول رقمي كما ينبغي. قبيله نحكي في الأوف قلت لي نادي أميل لا يعتبر وثيقة رسمية اليوم في تونس، يلزم ديما مكتب الضبط تهز له ورقة. فيما يخص الجانب التشريعي شنو هو الحاجة اللي تنجم تمثل حل اليوم؟ يعني الواحد كما قلت لك لازم تتحط رؤية واضحة مع الرؤية هذيك. لازم الحكومة تدفع معناتها 100% نحو التحول الرقمي. يعني الواحد كي يقول حكومة يعني الواحد يعني تحط مشاريع قوانين اللي تعاون الخطة الاستراتيجية هذه بما فيها يعني الواحد كل حكاية الوراق والإجراءات تبسيط الإجراءات وكذا الكل نحو رقم. خاطر اليوم كي تتكلم مع موظف ولا مدير في إدارة ولا أي مؤسسة أخرى، أول حاجة باش يقولك ممنوع وهذا القانون وهذه الإجراءات وهكا وهكا وهكا. معناتها ديجا حتى هو ولو أنه عنده نية يحب يعاونك ولكن هو بيدو مكبل بإجراءاته هو. دوك اليوم يمكن وهذا حسب ما فهمته من كلامك انه تغيير الجانب التشريعي وتقريبه اكثر من الواقع نتاع الديجيتال والتكنولوجيا في تونس باش يحل بيبين وباش يسهل اكثر. هذا مع التفكير انه لا جينيراسيون اللي طالعه توا لا جينيراسيون فيسبوك سناب شات انستغرام اتسيتيرا سي اون جينيراسيون اللي كل شيء بالتليفون كل شيء بالانترنت، وخاصه تو يخرجوا للواقع باش يمشي البنك باش يمشي لاسيورونس باش يقدم مطلب يصطدم بالواقع اللي فيه برشا بابخاس ويكون فما نوع من عدم الفهم للواقع نتاعو. دونك اليوم عنا توت اون جينيراسيون جايتنا تفهم كان ديجيتال. دونك سي فوالا سي لا بريوريتي هوني تكون انه نتهيئوا سي لياس. لا بالحق يعني تحسوا كانه مجتمع يعني واحد مصغر ديجيتاليزي باش يلقى روحه يتعايش مع مجتمع من الواحد من عام 50 معناتها فريمون يعني الواحد بصير صدام ما بيناتهم كونفلي. وذاك اللي قاعدين نشوفوا واحد وعلاش يعني ديما نشوفوا وانه ما فماش كوميونيكاسيون مع الشباب خاطر هما يحكوا بلغه هما يفكروا بطريقه معينه ولا كنا احنا الجيل نتاع قبل يفكر بطريقه اخرى. وذاك اللي صاير اليوم. الجيل نتاع قبل كي تسالوا سورتو اليوم اصحاب مؤسسات لي سينيور يقول لك اكبر سوسي عندي سي ان سوسي دو سيكوريتي. انا يا سيدي طلعت المؤسسه كبرتها دي ديسيني وانا نخدم اجيال وراء اجيال، صعيب برشا باش نغادر الزون دو كونفور نتاعي اللي كل شيء فيها موثق كل شيء فيها محمي افيك دي ستركتور حطيتهم انا ونمشي يولي كل شيء موجود على البلاتفورم. كيفاش نحمي روحي؟ كيفاش نحمي المؤسسه؟ شوفوا راهو في الديجيتال فما سيكوريتي، براو اللي يحب يعمل سيكوريتي موجوده سيكوريتي وموجودين معناتها التقنيات الكامله باش تقدر توفر الحمايه كامله لاي بيانات مهما كانت حجم يعني المؤسسه. راهي الحكايه مش حكايه سيكوريتي، حكايه نحبوا ولا ما نحبوش، خاطر راهو لو ريسك زيرو موش موجود. وي لازم فما ريسك، راهو حتى يعني الواحد البابيي فما ريسك نتاع حريقه فما ريسك فيضانات، يعني الواحد يعني تصير معناتها موجود الريسك. ولكن في الديجيتال الريسك اللي ممكن يكون تنجم تتحكم فيه، انت تنجم تتحكم في برشا حاجات اللي قبل ما كنتش تتحكم فيها. مثلا كي نعطيك مثال، مثلا كي انا نحط البيانات بتاعي في سيرفر ولا في داتا سنتر معين، مثلا واحد مثلا نعطيك مثال في سوسه، مثلا نحط البيانات بتاعي الكل في داتا سنتر في سوسه، النجم لي ميم انفورماسيون هذوكم والداتا هذيك نعمل لها كوبي اخرى دو سيكوريتي
مثلا في قفص معناتها حتى ولو الله لا يقدر صارت مشكله في سوسه تبدا البيانات نتاعي موجوده في منطقه اخرى، تقعد موجوده في منطقه اخرى. ما نخسرش توتالمون الوغ البابيي. وانا شفنا في الثوره بالقبضات والبوستات والمحاكم برشا حاجات ضاعت، ملفات كلها تحرقت. وي وي. هوني نرجع ديما على الاكزامبل نتاع وزاره العدل الفرنسيه اللي تخدم فوالا ببلاتفورم كل شيء ديجيتاليزي في وزاره العدل الفرنسيه مش حتى فرنسا، السودان. انت قبيله عطيت الاكزامبل، دونك وزاره الماليه اليوم في السودان، كل شيء ديجيتاليزي اللي هي يمكن القلب النابض نتاع اي حكومه. وزاره الماليه والوزاره بداوا بها والوزاره بداوا بها يعني علاش؟ بخاطر هي يعني الواحد بخاطر اول اكس بداوا فيه لمقاومه الفساد اللي هي وزاره الماليه بداوا بها. واضح. نحن بعد شويه مكملين معاك الياس باش نحكيو على يمكن اهم النقاط اللي لازمنا ننتهجوهم ولا اهم المفاتيح اللي تسهل لنا لا ترانسفورماسيون ديجيتال بالنسبه للقطاع العام وبالنسبه للقطاع الخاص. هذيا حاجتين وكيف كيف فما العديد من الرؤى اليوم في التصورات نتاع تونس متطوره رقميا والا غيره. يمكن نحكيو ان هي ابرز الاستراتيجيات اللي تمشي، خاطر ساعات ناخذوا استراتيجي نعملوا ان كوبي كولي وما تمشيش مع الواقع نتاعنا، وهذا اللي صاير وهذا اللي صار. يلزمنا حاجه متونسه شويه حتى في التحول الرقمي هذا واكثر. مازلنا نحكيو فيه بعد. شكرا كبير لكم الناس اللي تفاعلوا معنا على الباج فيسبوك نتاعنا اكسبريس اف ام. دونك اوني اون لايف ستريمينغ، تنجموا تخليوا لي كومونتير نتاعكم والاسئله نتاعكم، زاده اقتراحاتكم على شويه على الباج نتاعنا افيك لو هاشتاغ فوكس. نمشيو مع الموسيقى ونرجعوا لكم تو سويت. انه نغزر المستقبل، انه نبنيه مع بعضنا، انه زيد في الفوليوم، هز الشباك وزيد في الفوليوم. ليش نحكيو على الشهري، نحكيو على الامكانيات، نحكيو على ميزانيه باش واحد ينجم. شنيا البرنامج هذا جديد؟ تحب تنسى لامبوتياج وتبقى على باج؟ ريستي برونشي مع لو كلوب اكسبريس كل يوم من الاثنين للجمعه من 5 ل 7 متاع العشيه على اكسبريس اف ام.
رجعنا لكم في فوكس 64 دقائق على موجات اكسبريس اف ام. تحيه لكم الناس الكل وين ما كنتوا. نحكيو تحول رقمي اليوم معكم نادي منصور قدام ميكرو، احمد بالخوجه في الاخراج، ضيفي الياس قرار مختص في الترانسفورماسيون ديجيتال. حكينا على الوضعيه يمكن اللي تمر بها تونس في الموضوع هذايا، الخطى البطيئه. رسائلكم والكومنتير نتاعكم كل فيها برشا ايجابيه. هذه واحده من الناس اللي نقدروا انا في التوانسه وقت اللي تقول لهم سان فا با يقول لك لي سافا لي. فريمون سي اكستراوردينير. ان شاء الله نشوف هذا الكل يتفاعل في حياتنا نتاع كل يوم في القطاعات الكل وبالاخص التكنولوجيا. من بين المساجات اللي جاونا يقول لك يجب ان يكون هناك نظره ايجابيه بناءه تبني للمستقبل بكل ثقه. هذا واضح. سؤال كنت جاوبنا عليه. حسب تقديرك شنو ركائز التصور الممكن لتونس فيما يخص التحول الرقمي؟ شنو الشروط؟ شنو طرق الانجاز؟ تشريعيا ديجا حكينا عليه هذا قبيله، عمليا سور لو بلان معناتها البراتيك، وكيف قطاعيا خاطر نعرفوا الاختلافات. مثلا القطاع البنكي الواقع نتاعو يختلف على قطاع الاتصالات، على قطاع الفلاحه، على غيره. خلينا نبداو بشويه من الجانب العملي. يمكن قبيله قلت لي نادي فما دي بروبوزيسيون كنت عرضتهم على وزير سابق للتكنولوجيا ما مشاوش فيها مالوغوزمون، مشات فيهم السعوديه لي ميم بروبوزيسيون كو تو بريزونتي. نشوفوا اليوم السعوديه قاعده تقدم زاده بشويه. دونك سور لو بلان براتيك شنو لازمنا نعملوا؟ كنت تغسلنا شويه ليس. شوف باش ما نكونش متشائم برشا كواحد كخطوه كيفاش يعني شنو الحل معناتها تقول لي. بالنسبه لي انا يعني اول حاجه لازم العباد الكل تقعد مع بعضها ونعملوا رؤيه واضحه لتونس. كيفاش رؤيه تقول لي مثلا 2040 ولا 2030 لازمنا نكونوا كذا. تونس لازمها تكون في الموقع هذايا على المستوى الاقليمي الافريقي ولا العربي ولا حتى العالمي. علاش ليه؟ هذه الرؤيه هذه لازم كل المؤسسات العموميه والخاصه لكل العباد الكل تخدم نحو لوبجيكتيف هذايا، بما فيها القطاع البنكي والاداره العموميه. كل القطاعات تخدم نحو الفيزيون هذيك، نعملوا اوبجيكتيف نتاع دوله كامله نتاع مجتمع كامل. هاو كيفاش نحبوا نوليو نحن كتونس. وكل وزاره بتخدم القطاع نتاعها. وزاره التعليم العالي بتخدم البرامج نتاعها وتخدم وتصلح الجامعه على ضوء الرؤيه هذيك. وزاره الدفاع، وزاره الداخليه، وزاره الصحه، العباد كل تخدم فيغ ان سول اوبجيكتيف. هذا هو راهو الحل. وراهو شوف راهو نحن ما عادش عندنا خيار، يا نعملوا هكا يا ما نعملوش. راهو العباد هربت بينا، ما عادش عندنا حتى وقت معناتها فريمون. ولينا سامحني بالكلمه دوله متخلفه رقميا مقارنه برشا دول قريبه لينا. معناتها مش باش نقارن بأوروبا، فهمتني؟ معناتها ما عادش عندنا وقت باش نضيعوه في الوحدات. وقتنا كله ضايع في لي سيمينار. معناتها قاعد نشوف ترو دو سيمينار في تونس الكل وراه ما فما حتى نتيجه، فهمتني؟ من بعد الرؤيه نعملوا الواحد لونجاجمون نتاع كل مسؤول في تونس. انجاجمون لازم يشمر على يديه ويدخل مهما كان موقعه. ما يلزموش يخاف على بلاصته، ما يلزموش يخاف على حاجات جديده. يقول لك الديجيتال انا ما نعرفوش وانا نخاف منه وانا كذا. ما يلزمناش نخافوا بخاطر الحلول كل موجوده. وني نحكيو على اكومبانيمون زاد كوتشينغ. فما مختصين في المجال هذا اللي نجموا كاريمون يرافقوا اصحاب المؤسسات في التحول الرقمي. اي بالطبيعه راهو عندنا خبراء توانسه ما شاء الله حتى في السلامه المعلوماتيه عندنا ما شاء الله دي كومبيتونس راهو واحد معروفين عالميا. راهو عندنا بلي كومبيتونس عندنا اللي قادره تعاون تونس في المجال هذا. لي كومبيتونس موجودين، ولكن مالوغوزمون ما لقاوش بلايصهم في تونس. ما حد ما قاعد يسمع فيهم، فهمني؟ لا عندنا لي كومبيتونس وهما بقدرة ربي بهم هما راهو نجموا نقدموا. راهو ما نقولش تغوتاغ ولكن راهو وقيت باش نفيقوا على روحنا. وي سي تري امبورطون. دونك هذا من الجانب العملي. فما نقطة أخرى حبيت نركز عليها وقت نحطوا اون فيزيون ما نراقبوش لا بروغريسيون بتاعنا. اليوم في تونس اليوم وصلنا ل 10%، اليوم وصلنا ل 20. نورمالمون نوصل 30. علاش عملنا 15 بركة؟ ينقصنا الجانب التقييمي وتقييم الذات. ساعات نخزر روحنا في المراية ونقولوا فوالا اون ايشوي في هذيك، اون اوري دو نعملوا هكا وهكا. اليوم بالحق سو كي نوز انجاج ريالمون الياس في النقطة هذه.
بون ما عندناش جبله، يعني الواحد متابعه، يعني الواحد نتاع حتى مشروع ما فما غياب للمتابعه في تونس. مثلا يعني باش نعطي مثال نتاع دول الخليج، مثلا الواحد دبي، اماره دبي، ولا الواحد الامارات العربيه المتحده، ولا المملكه العربيه السعوديه. بالنسبه ليهم لي شيف دو بروجي نتاع المشاريع من هذوما يجيبوهم عباد تيرس بارتي، ما يكونوش موظفين في الاداره هذيك، عباد نوتر، وهما يحاسبوا على التقدم تاع المشروع. الور كو في تونس نشوفوا لي ريسبونسابل دي بروجي الكلهم، سواء مدير موجود في الاداره والا في الشركه هذيك، معناتها السيد هذاك مترسب، معناتها سواء قدم المشروع ولا ما قدمش، معناتها هو قاعد il reste rien. من شنو قاعد في بلاصه. الوغ كو لي كونسلتون تيرس بارتي يخلص بار اوبجيكتيف، يجيب ريزولتا يخلص، ما يجيبش ريزولتا ما يخلصش. وهذا الفرق. هذا الفرق. فما سؤال جنا توا من عند ياسين عبيد، يقول لك الرؤية مهمة أكيد جدا، ولكن البنية التحتية التقنية والتكنولوجية في تونس نجموا نعتبروها ماهيش حاضرة للديجيتاليزاسيون. أنا حسب معرفتي إنه عنا بلوز او موان بون انفراستركتور. شنو رايك في خاطر ياسين عنده رأي مختلف؟ لا شوف، هي راهو تحاول نخدموا سور 4 اكس، 4 محاور نخدموا عليهم. المحور الاول اللي قاعدين نتكلموا عليه من الاول، محور البزنس، دي بروسيسوس ميتيي والقوانين والاجراءات وكذا، هذاك اول محور. المحور الثاني البيانات والداتا، لانفورماسيون كيفاش تدور، كيفاش تحاول. وهنا يعني الواحد مثلا توا قاعدين نتكلموا عليها مؤخرا في تونس، البيج داتا، هذه كيفاش انا نجاري ليزانفورماسيون اللي نلمهم به. وعندك المحور الثالث لي زابليكاسيون، بما فيها مثلا هنيه في المحور هذايا هنيه نتكلموا على الويب مثلا به. والمحور الرابع اللي هو لو تكنيك، اللي هو الانفراستركتور. الانفراستركتور معناتها الواحد سي ان اكس تري امبورطون، معناتها ما نقولش ليه. في تونس ما نجمش نقول خايبه، بتقت البنيه التحتيه نتاعنا باهيه محترمه، معناتها ماهيش خايبه، وهذه اللي قاعدين يخدموا عليها. يعني الواحد ديجا وزاره تكنولوجيا الاتصال من مده بالتعاون مع لي زوبيراتور الواحد التليفونيك، معناتها عندنا دي فيبروتيك ولات في تونس، فما دي ريزو، ولكن براو البنيه التحتيه وحدها ما تكفيش، لازم برشا حاجات معاها لازم برشا خدمه. لازم برشا خدمة أكيد جدا. دوك حكينا على سو كي فا با، سو كي دوفري الي، حكينا على المحاور. بعد شوية باش نختموا معاك افيك اون نوت بوزيتيف، خلينا نكملوا بحاجة مزيانة باش نحكيو على لي كلي دو ريوسيت دون ترانسفورماسيون ديجيتال بصفة عامة. هذايا معك انت لي سكرير، تحية مرة أخرى جددها للناس الكل اللي تسمع فينا وتابع فينا على الباج فيسبوك نتاعنا اكسبريس اف ام، اللي كي كومونت، اللي يتفاعلوا معنا فيما يخص الموضوع هذا. نمشيو مع الموسيقى مرشيبة otherwise.
فوكس. رجعنيكم في فوكس 18 دقيقة. مرحبا بكم الناس الكل وين ما كنتوا. نحكيو تحول رقمي قريب نوصلوا لاخر حصتنا لليوم. مازلنا مواصلين معاك الياس جرام، vous êtes expert en transformation digitale. خلينا نكملوا على نوت مزيانة، نوت بوزيتيف. اليوم بالنسبة للقطاع العام ولا القطاع الخاص، شنو هو أهم المفاتيح ولا أهم النقاط اللي كل مؤسسة لازم تركز عليها اليوم حاليا باش تنجم تنجح في التحول الرقمي متاعها؟ شوف، لازم أول نقطة نصورها اللي هي لا فولونتي. لازم عزيمة نتاع إنسان يقوم الصباح يقول أنا نحب نطور المؤسسة متاعي، نحب تواكب التطورات صايرة في العالم، ومن اليوم نحب مؤسسة متاعي تكون رقم واحد في أفريقيا، ولا رقم واحد في العالم العربي، ولا رقم واحد في العالم. وهذا مش مستحيل، ولكن معناتها الكل يعتمد على مدى العزيمة متاعه والفكرة والقدرة على الإنجاز. هذه أول حاجة. ثاني حاجة لازم يحط خطوط واضحة وسامبل، وبالأخص ياخذ بعين اعتبار رأي كل الأطراف متداخلة، بما فيها الموظف الصغير، راهو حتى الشاوش اللي يبدأ في الباب تاع الإدارة راهو عنده كلمة وينجم يقول. راهو ما نحقروا حتى طرف. المجتمع المدني عنده كلمته، لي كونكورون عندهم كلمة زادة، نشوف رأيهم، نشوف بالطبيعة مش باش نشاورهم، ولكن نشوف توجهات نتاعهم وين ماشية وناخذ بعين الاعتبار. وخاصة كي نحكيو بالنسبة للإدارة العمومية، لازم أول حاجة تاخذها بعين الاعتبار اللي هي مصلحة المواطن وراحة المواطن. كي تشوفوا دبي الأوبجيكتيف نتاعهم إسعاد المواطن، هذا الهدف نتاع البلاد. معناتها الوزارات والإدارات الهدف نتاعها الأول والأخير راحة المواطن. لازم أنا كيفاش نعمل، شنية الخطوات نعملها وإلا المبادرات اللي ناخذها باش نعاون المواطن ونسهل عليه عيشته. هذا لازم يتحط كهدف رئيسي. الكل مدير مدرسة، الكل مدير مكتب بريد، الكل مسؤول في الإدارة العمومية. ونفس الشيء بالنسبة للشركات الخاصة، كيف حتى صاحب المؤسسة لازم يعرفوا أنه راهو ديجيتال، وحسب برشا دراسات صارت تقريبا راهو يربحوا ما بين 25 و 30% من التكلفات. معناتها ينجم يربح برشا فلوس بالديجيتال. معناتها يعني الواحد المربوحية والمردودية نتاع الشركة ممكن تتحسن برشا. بخاطر علاش؟ بخاطر ديجيتال ماكينات تخدم، ديزوردينيتور تخدم، ما همش بشر، ما عندهمش لا روتار ولا غياب كل شيء واضح منظم. معناتها يعني الواحد هذوما عوامل يعني يعاونوا برشا المسؤول. ممكن زاد نزيد اللي هي كل شركة خاصة ولا إدارة كي يخمم في الديجيتال لازم يخمم في كل إدارات المؤسسة متاعو، ما يخممش كان إدارة معينة. وتوا اللي قاعد صاير في تونس كي نتكلموا ديجيتال ديريكت نتكلموا على الويب ماركتينغ، على سيت ويب أكاو، ألور كو الويب ماركتينغ معناتها عنصر صغير جدا، معناتها مش واحد ستانوتي كيف برشا اخرين، فهمتني؟ من بعد والنقطة اللي برشا اللي ما همش قاعدين يعطيوها القيمة بتاعها اللي هي لو كوندويت دو شونجمون، لا ريزيستانس او شونجمون. على خاطر أي مبادرة ولا أي مشروع ديجيتال راهو يعني باش نخرج موظف ولا باش نخرج خدام، معناتها راك باش تلقى ريزيستانس. لازم من الاول في الخطه نتاعو لازم يقرا حساب الشيء هذاك، لازم يعرف شنو هي الريزيستانس، لازم يقرا حسابه قداش. مثلا يعني الواحد نعطيك مثل معناتها اكزامبل باش ما نتكلمش تيوريك برشا. مثلا في البلديات كي انا باش نعمل مضمون ولاده باش نردوا رقمي، لازم نعرفوا انه برشا موظفين نتاع البلديات ما عادش عندهم خدمه، اللي هما في المكاتب نتاع البلديه اللي تخرج المضمون هذاك. السيد هذاك شنو انا باش نعمل له؟ اسكو باش نعمل له رسكله ونهزوا الوظيفه اخرى؟ اسكو باش نخرجوا؟ شنو باش يصير؟ هذايا اللي في برشا مرات ماهمش قاعدين يعملوا في تونس. يخمم كان في الابليكاسيون في اليو ار بي مع تحدي حد الغادي ما يشوفش تبعات العمليه هذيك، فهمتني؟ النقطه الاخيره اللي هي باش نقدروا ننجحوا في هذا كله اللي هي لاميليوراسيون كونتينيو. لازم هذه الميزاجور نتاع
نتاع الخطه هذه لازم ديما تصير، على خاطر التكنولوجيا ما تقفش، شوي. ديما فما حاجات جديده خارجه. وماذا بيا نصيحه لبرشا اصحاب مؤسسات، بالله عليكم ما تاخذوش كل ما هو جاي من فرنسا هكاكا، ماذا بيك تاخذ حاجات جديده اللي خارجه من مصدرها، خاطر مشكلتنا برشا ناس قاعدين ديما يتبعوا في الشيء اللي قاعد صاير في فرنسا، الور كو التكنولوجيا ما دخلت لفرنسا وما يترجموها للفرنسي كان بعد 10 سنين وبعد 5 سنين يعني الواحد ولات بايته معناتها. دوك فوالا يعطيك الصحة، شكرا ليك لياس قرار على المعلومات هذه كل والنصائح هذه كل. فوالا يعطيكم الصحة الناس الكل اللي تابعتونا كسوا على الاف ام ولا على اللايف ستريمينغ نتاعنا. ميرسي بوكو لياسمين اللي امنت لنا اللايف ستريمينغ نوتر سي ام. هكا نوصل لاخر فوكس معكم اليوم. تنجموا تعاودوا تسمعونا على سيت انترنت نتاعنا www.radioexpressfm.com. سينو غدوة نحن نتقابلوا كالعادة من ما ساعتين ونص ل 4:30. غدوة نحكيو صحة ونحكيو على لي مالادي غار في تونس اليوم. الواقع نتاع الامراض هذه اللي ما يتحكيش عليه برشا باش نحكيو عليه بكافه التفاصيل نتاعو. كنت معكم نادي منصور مقدم الميكرو واحمد بالخوجه في الاخراج. بعد شويه وابارتيغ من 5 يجيكم مهدي كاتو اي توت ليكيب في لو كلوب اكسبريس. نحن نتقابلوا غدوه. ديسي لا بروني سوان دو فو.